مساء النور عليكم، اموركم هانيه؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير، تكونوا كلكم في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم واحد المقيله تركيه، ولكن حيد عليا هذه نعم سيدي بالبنه مغربية، شي حاجة زوينة الا جربتوها غتوليو مدمنين عليها، وليداتكم عائلتكم كلهم غادي يوليو تعجبهم هذه المقيله ويوليو يطلبوها لكم. كنتمنى ان شاء الله تجربوها لانها فعلا بنينه. وغادي نشارك معكم كتحليه واحد تيراميسو بدون جبن، يعني اللي ما عندوش فرماج او لا ماسكاربون يقدر يديرو، بنين بزاف بزاف واخا خرج عليا ولكن رائع وبنين. نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الوصفات، تخليو ليا les likes les commentaires ديالكم كيحفزوني بزاف بزاف. واذا كنتو جداد فمرحبا بكم، ونبداو بسم الله. هنا بالنسبة لهاد المقيله غادي نحتاجو واحد 5 ديال المطيشات، يكونوا هكا شوية كبار، نقطعوهم على جوج، نحيدو ليهم القشرة ونحيدو ليهم النباته ونحيد ليهم هاد الزريعه اللي في وسطهم. وغادي نجي باش نقطعوهم في المقيله، قطعوهم بشكل عشوائي او لا قطعوهم غير على جوج، حنا غرضنا بهم. من بعد غادي نصوبوهم في المقيله، ما تحكوش مطيشه، الا حكيتيها كتقلال بزاف بزاف، لا غادي تقرضوهم عادي. نزيدو شوية الملحة وشوية ديال الابزار ونخليهم على عافية مهيله. وهنايا غادي ندير البيض يتسلق كيف كتشوفوا معايا. هنا الا خليتهم على عافية مهيله كتطلق هذيك المطيشه الماء ديالها. وغادي نجيبوا واحد المعلقة ديال الخشب ونبداو نمعسو في ديك المطيشه. مطيشه كتبقى هي ما كيتقلصش الحجم ديالها، ما كتنشفش من الماء، كتبقى بشوية كطيب. صافي هنا une fois غادي تمعسوها مزيان. وغادي نضيف هنا واحد شوية ربع معلقه ديال التحميره وراس معلقه ديال الخرقوم. صافي وغادي نضيف زويته كيف قلت لكم في الاول، درت غير الملحة والابزار وشوية ديال الثومه غبرة، الا عندكم الثومه عادية ديروها، انا ما كانتش متوفرة ليا. صافي هنا une fois فاش كطيب كنزيدو عليها هنايا فلفله مشوية. المقيله التركية العادية فيها البصله وفيها الفلفله خضراء وهي اللي كيتشحروا. لا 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 لا، جربوها بهذه الطريقة وردوا عليا الخبار، هذه فنه. اخر حاجة كنضيفها وهي الربيع هكا مقطع وكنشحر، وغادي نضيف البيض مسلوق. هنايا البيض على حساب الافراد ديال العائلة، كل واحد فيكم بيضة، ملي كتقسم على جوج راه صافي كيولي فيها الخير والبركة. صافي هنا غادي نحط البيض ديالي ندورو بالمقيله، وغادي نكب فوق منه واحد شوية ديال ديك la sauce الطماطيشه باش حتى ديك البيضة كتزيد تبنان، ما كتبقاش غير هكاك مسلوق عادي. راه كيف قلتو هذاك كيف شفتو داك الصفر كيكون موالي المقله لتحت، يعني كيتشرب هذيك المطيشه. والفوق كنضيفو عليه هاد شوية ديال la sauce، وفي الاخر غادي نضيفو الفرماج ديال الموتزاريلا المحكوك غير شوية، يعني ما محتاجينش بزاف. انا هادو راهي واحد جوج المربعات كيف كنقطعهم في العادي اللي كنت شاركت معكم في التحضيرات ديال رمضان. كناخذ هذيك الكبيرة وكنقسمها هكاك مربعات، كتجيني زوينة. كنقسم ما بغيت ناخذ، كنحك مربع ولا جوج على حسب الوصفة واش فيها. اخر حاجة كنضيف واحد الخويط ديال الزيت البلدية وواحد الرشيشه ديال الزعتر. شوفوا كتجي يا سلام على البنه اللي فيها، الا جربتوها غادي توليو مدمنين عليها. هنا غادي نغطيها باش يذوب هذاك الفرماج وصافي. وهاد المقيله راها موجودة عاقده، مرقتها عقده وزويونه بنينه بزاف بزاف. شوفوا جربتها بكاع الاشكال ديالها، هذه elle est top زوينة. وغادي ندوز معكم دابا للتحليه. غادي ناخذ هنايا واحد نص لتر ديال الحليب في واحد الكاسرونه، نكب فيها واحد نص لتر ديال الحليب، وغادي نضيف عليه جوج معالق ديال السنيده. هنا غادي نحضروا crème pâtissière، وغادي نضيف عليه جوج معالق ديال النشا، معلقات كبار، كنهضروا بمعلقات كبار، واحد ال sachet ديال ال vanille، وغادي نجيب جوج صفار ديال البيض، جوج صفار ديال البيض. غنصاوبوا une crème pâtissière. هاد la crème pâtissière غتاكلوها غير بوحدها، غتخرج عليكم غير بوحدها. صافي غادي نحركو على البارد وغادي نديرو على عافية مهيله ونبدا نحرك فيه. une fois يبدا يبقبق هكا، حنا ما بغيناهاش تكون عاقده بزاف، غير شوية تبان لكم بدات تعقد صافي طفيو عليها وزيدوا على واحد المعلقة صغيرة ديال الزبدة. وغطيوها وخليوها، دخلوها الثلاجه، ديروها في شي اناء اخر باش دغيا تبرد لكم. وهنا غادي نضيف لها، غادي ندوز لهادوك جوج بياض البيض اللي بقى عندي، نضيف عليه واحد ال sachet ديال ال vanille، وغادي نضيف جوج معلقات سنيده. بالحق هاد جوج معلقات غادي نضيفوهم بالتدريج، حنا كنطربوا، حنا كنضيفوا سنيده باش نحصلوا على مورانغ زوينه. كيف شفتوا كنضيف بشوية بشويه. la meringue كتزيد تعقد لكم الخليط وكيجي بنين، كيجي بنين، وما كنضيعوش في نفس الوقت هاد البياض ديال البيض. وهنايا باش تعرفوا que la meringue ديالكم راها صادقة مزيان، تقلبوها ما كطيحش نهائيا، وكيكون عندكم بحال هذاك المنقار ديال العصفور. هنا غادي نجيبوا ال crème pâtissière ديالنا من بعد ما بردات مزيان، درناها في الثلاجة حتى بردات مزيان مزيان، وغادي نديروها. انا صراحة حيت غادي تكبر الكمية ديالها جبت غير العجانه، وغادي نضيف واحد ال sachet ديال هذه ديال القشده ديال la crème chantilly، وغادي نضيف 3 المعلقات كبار ديال الحليب. سمحوا لي راه ما تصوروش ليا المعلقات ديال الحليب، الا درتو la crème pâtissière شوية خفيفة ما كاين كاع علاش تضيفوا هادوك 3 المعلقات ديال الحليب. وغادي نضيف la meringue ديالي، هي une fois كتصاوبوها حتى هي دخلوها الثلاجة باش تبقى لكم باردة. وغادي خلطوا الخليط من الفوق لتحت. هنا راني غير حنت مسرعة الفيديو، داكشي علاش كيبان لكم كنخلط بالزربه. وهنايا غادي نحتاج واحد الزليفه غادي نكون درت فيها هذا القهوة سريعة الذوبان نيسكافي، غليوها في الماء وديروها. وغادي نحتاج هادو les boudoirs. ما عندكمش ديروا اي بسكوي كاين، ما عندكمش صوبوا جينواز او لا كيكة، او بعض المرات كندير داكشي اللي بقى ليا من الكيكه تفرتت، ولا شي كيكة مثلا طولات شي يومين كنديرها هكا حتى هي صالحه صافي. كيف قلت لكم حتى بسكوي هرنيس ولا اي حاجة بغيتو ديروها راه ماشي مشكل. كندير هادوك les boudoirs كنفزقهم في هذاك الخليط ديال القهوة، وغادي نصفهم ندير فوق منهم la crème، وغادي نرش هنا بالغبره ديال الكاكاو ضروري. وغادي نزيد واحد الطبقة هنا ديال ال biscuit cookies. هنا ما غنفزقو ما والو، غنخليه مقرمش. بغيتو ديروها كلها بالكوكيز حتى داك التحتاني بالحق فزقوه، واني هذاك الفوقاني لا، خليوه باش يجيكم داكشي هكا croquant، ويجيكم فاش تكونوا كتاكلوا يجيكم شي حاجة مقرمشه في فمكم. صافي هنا غنضيف فوق منه كيف شفتوا الكريمة، وغادي ندير الطبقة ديال الكاكاو نغطيه وندخلو للفريغو. هو اول حاجة واحد ساعتين المكانة، عاد نطلعو للثلاجه نخليه يبرد على خاطر خاطرو، كيجي كريمي. ها هو باين لكم المعلقة مبينة راسها، زوين بزاف بزاف، رائع بطعم القهوة. جربوه وجربوا هاد المقيله وخليوا لي les likes ديالكم. السلام عليكم.